السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتير من الناس بيقابل مشكلة في كلمات ممكن تبقى فيها حرف الأو وراها حرف الآر. فاحنا النهارده إن شاء الله في الفيديو دوت هنتعامل مع كلمات ممكن يبقى فيها أو وراها آر، ونشوف الناس ممكن تنطقها إزاي في الأمريكان إنجلش، على عكس الطريقة التقليدية اللي احنا كنا بننطق بيها الأو آر زمان في المدارس بتاعتنا. كتير من مدرسينا زمان كان بينطق الأو كلير أو. يعني إيه كلير أو؟ أو واضحة زي ما هي. لا طبعا ما ينفعش إن أنا أنطق الأو زي ما هي، وخصوصا لو جه وراها حرف زي حرف الآر. فتلاقي المدرسين زمان كانوا يقولوا لنا ايه؟ Can you spell this word for me؟ هي ما اسمهاش word. ولا تقول مثلا I'm going to work. لا، الكلام ده غلط. في الامريكان انجلش في رول او في قاعده بتقول ان الاو لو جه وراها ار ما ينفعش ان هي تبقى كلير او. فبالتالي لازم نقلب دي لحاجه اسمها شوا. شوا يعني ايه؟ ريدكشن ان ذا ساوند. يعني ان انا اخفف الساوند شويه، فبالتالي ما تبقاش او صريحه. طب الاو الصريحه ديت تتقال امتى؟ في مواقف ثانيه، لكن لما الاو يجي وراها ار it can't be a clear O. ما ينفعش ننطقها ان هي او صريحه، او ما ينفعش ان هي تبقى الاو المعتاده لما تيجي مثلا في اول الكلمه. لا، الكلام ده طبعا ما ينفعش. فبالتالي لما نيجي مثلا لكلمات زي كلمه word تتقال ازاي؟ انا دلوقتي شفت كلمه جديده لاول مره، فاجي اقول للمستر بتاعي مستر بليز can you spell this word for me؟ can you spell this word؟ فبالتالي الاو هنا اتقلبت لحاجه اسمها شوا. شوا يعني ايه؟ to reduce the sound. بالتالي الكلام دوت بينطبق على اي كلمه ثانيه ممكن يكون فيها حرف الاو followed by r. كلمه مثلا زي كلمه work تقول ايه؟ my father went to work. ما تقولش work. my father went to work. طيب في كلمه ثانيه ممكن تكون ازمه لبعض الناس وخصوصا هنا في مصر. كتير يجي يقول لك ايه؟ my father is traveling all over the world. مش world. هنا عندنا خطأين شائعين ناس كتير بتقع فيهم. أول حاجة ما تبقاش او ار صريحة زي ما قلنا قبل كده، ما نقولش وورد، ما تبقاش وورد، لازم تبقى وير. ده بالنسبة لأول مقطع. المقطع الثاني ال دي. ما ينفعش إن الكلمة يكون فيها ال دي وأنا بعد كده أو أنا مزود فاول زيادة من عندي ما بين ال وما بين الدي. يعني جبت منين كلمة وورد ليد؟ جبت منين ليد دي؟ يعني حطيت الاي أو الاي ديت ما بين ال والدي منين؟ فبالتالي انت دلوقتي مضطر ان انت طالما هي ال ودي يبقى انت في كونسوننت بلند، ان انا ادمج التو كونسوننتس مع بعض اللي هم ال والدي، ما يبقاش في فاول ما بينهم. فبالتالي الكلمه تنطق ازاي؟ وورلد. لكن وورلد دي اسمها ايجيبشن انجلش زي ما احنا دايما بنقول. فبالتالي خلينا مع بعض كده عارفين ان في قاعده ثابته او وراها ار، الاو ما تبقاش او صريحه، ما تبقاش او باينه قوي. فبالتالي نقول ايه بقى؟ كلمات زي كلمه word، كلمات زي كلمه work، كلمات زي كلمه world. تقول my father is traveling all over the world. English is spoken all over the world or worldwide. فبالتالي الموضوع مش صعب ولا حاجه، احنا بس محتاجين نعمل شويه براكتس، عشان دايما زي ما الامريكان بيقولوا practice makes perfect. practice makes perfect. ازاي ابقى perfect؟ لما اعمل براكتس كويس، وان شاء الله واحده واحده هنبدا ان احنا نظبط المزيد من الساوندز ديت في بقيه الكورس بتاع الفونetics بتاعنا. وان شاء الله هتلاقوا فيه فيديوز كتير ان شاء الله بدايه من الاسبوع المقبل ان شاء الله. عايزكم بس تحاولوا ان انتم تعملوا لايك وشير وسبسكريبشن بحيث ان يوصلكم من زي الفيديوهات ان شاء الله. شكرا والسلام عليكم.